هالسواتر بتعمي، مشان القناصين قطعوا ما يضربوا. تلاقي هذا كان كامش النت وعم يمشي، دخل على منطقة قناص من دون ما يعرف، وهو ما هو لسه ما ماشي على النت وضربه. ونحن شهدائنا راحوا كمان هيك هدر، راحت حياتهم هدر. قلبي متحطم. بعض الأحيان بقعد أنا ونايم ببكي، بقول يا ريت الثورة حلم. هي عيشة؟ لا ما عيشة. البشر صار حقهم رخيص، صار حقهم دولار. وشعوري مثل ما تم عندي شعور أنا. يعني اللي بده يصير للشباب أو بده يصيرنا، اللي بده يصير للشباب أو بده يصير لأبوي يصير لنا نحن كمان معنا. هذا الموت ما بيبعد عنك إلا إذا واجهته وش بوش، وأنا جيت لهون مشان واجهه. من القصف، من القناص، من هالشغلات يعني. حبواجهه هيك. هلأ الموت خاف ما بقى يقرب علي. أنا المهم أمن إذا بدي موت أنا موت مع أمي ومع أبوي ومع أخواتي بالأخص. إذا بدي أمن موت مع هالخمسة.